السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة النساء آية number 163. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده फिर से والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وأوحينا وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس
للناس على الله حجة رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن
ما في السماوات والأرض وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض फिर से وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق ولا تقولوا على الله إلا الحق إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته फिर से सुने ज़ेर ज़बर का ख्याल रखें إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وروح منه وروح منه فآمنوا بالله ورسله फिर से ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم
وفضل ضاد के ऊपर कलकला नहीं होगा, इसको झटका नहीं देंगे. वफضل नहीं पढ़ेंगे, वफضل. फिर से पढ़ें. फसयुदखिलुहुम ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة قل الله يفتيكم في الكلالة في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك फिर से فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا تضلوا والله بكل شيء عليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت
نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.